هنا حندو عينه من الناس اللي ساكنين داخل الاقبيه، toujours في بلديه برج الكيفان، cité قصبه. بسم الله، تبعني. واش راني حابة نقول لكم، يشوفوا في حالتنا، première des choses. la deuxième des choses، que دراري ولادنا كشام مرض. انا وليدي ملي زاد وانا في السبيطار، هدايا، ملي زاد عنده quatre hospitalisations. هذا اللي جيت زرتونا شفتو. هذا هو اللي جيت زرتو، quatre hospitalisations عنده. دوكا ولا asthmatique، خوه تاني asthmatique، beaucoup plusieurs bronchiolites، ما يقدرش يقعد هنا بالبومبا ب l'aérosol، ما كاش l'aérosol ما يريسبيري، لازم سبيطار. يعني هذا الاخت واش راني حاسم باش نختصروا، من كرشك للسبيطار. للسبيطار، دي ما خرجتش كامل. Microbes، toujours microbes، problème de respiration. في الدار ما كاش l'aération، l'humidité، راك تشوف كشي يطيح partout. واش نديرو؟ هذه هي. خويا، ال message اللي تمدو الوالي ولا وزير السكن ولا؟ كما نقولوا كل مواطن حق له في الساكن، راك معايا؟ هادو واش خصهم هادو؟ علاه؟ واش ذنبهم هادو؟ ما تمرمدنا ماليهم هادو، علاه مساكن يا؟ واش يخصهم يا؟ ماذا بينا ان شاء الله يكبروا في des conditions ملاح ان شاء الله. ان شاء الله خونا. Conditions هذا نكبروا ولادنا في ابسط الاشياء. عندهم دار يدوشوا، يلحق ولد صغير يقول لك ماما ما عندناش فين نغسل وجهي، يغسل وجهه حاشاك في ديك الجهه. ما يقال لك نحبوا نغسلوا سناننا كيما الناس، نديروا لافابو، نديروا فرشاه الاسنان كيما ما يقراو. ما عندهمش تواليت حاشاك، وجههم direct في toilette. Alors غير هذه ابسط الحقوق انا ندومونديو، هذا ما كان. نقول لكم ان شاء الله هو انتم en tout cas ما دومونديتوش القمره، دومونديتو حقكم برك، هذا حقك. هذه ديتها دوشت في دار جيراني بلا baignoire، دارت لي قالت لي ماما ان شاء الله يرحلونا باش يعطونا la baignoire ندوشو فيها. يا حليل. هذه. ان شاء الله ربي يعطي لها واش متمنيه ويعطيكم انتم واش راكم متمنيين. En tout cas انا لي عليا الصوت تاعكم يجوز. ان شاء الله خويا، ان شاء الله. يحفظكم. إن شاء الله.